وقتاش غادي نعيدو؟ غادي نعيدو نهار العيد. لا، بغيت نقول لك وقتاش غادي تشري لينا الحولي؟ اه، الحولي، ايوا لالا، حاج الله قضاها الله، الحولي راني شريته. الله يعطيك الصحة. حبيبي. بصح بابا، بصح؟ معلومة بنيتي، معلوم، لان الديبه بنيتي كدوز عليه مرة واحده. انا مازال كنعقل ملي يلاه خديت امك في زواجنا الاول، يلاه العيد جا، مشينا باش غادي نشريو الحولي، بقات عليا اليوم غدا، اليوم غدا، حتى الغدا ونشريو، حتى البعدو نشريو، حتى نهار العيد ملي مشينا نشريو لقينا الحواله نفدو من السوق، اضطرينا نعيدو ب bébé. تعقلي تعقلي نظيره ملي عيدنا ب bébé وطير ليها. دابا خليونا من الضحك. نعم. قول لي يا مربوح، دابا كيفاش داير الحولي اللي شريتي لينا؟ انا راه بغيت يكون سمين وبقرون وحسن من ديال السعديه. ويلي، فين يبان ديال السعديه؟ الله يهديك، انا راه ما بغيتش نجيبو، خفت غير من العين، وزيادة على هادشي انت قلتي لي بانه كيدير الوسخ في الدار وداك الشيء، خليتي يقرب العيد، هادشي علاش ما جبتوش. لا لا، دابا غير جيبو، خرج انت داك السوق كاين فين يكون. والسلام. ماما، نديروه مع لطفي. ولطفي فين ينعس؟ يبات معاه في البيت، راه العجوله كيتفاهموا مع الحواله.